انتم تدرون هاي بنيه بنت من؟ هي بنت من لعد خويا يسر؟ بنت الشارع؟ هي غير بنتك وانا جاي على سمعتك. بس خلنا اسولف لك البنية هي بنت من. شني؟ بويا طلعت اختي، وانت لما كنا صغار قلت لنا اخذكم راعة الرحمة الله. شيخ حيدر، توكلوا بالله وطلعوا مالكم كل مرة يمي. لو يبون الدعم. ابويا، هذا جاي يمشي. ابويا، ابويا، ما تجيب لي علاج وياك ابويا؟ ابويا، تشلبت بالعلاج؟ يعني اندعمت وانعميت وظليت عله على قلبي. دروح معاملتكم وياي لين اندعمت، وانا ضحيت على مودكم يا ابويا. بويا، انت تحكي على علوان، كان ما حكيت على نفسك. انت 20 سنة ضام علينا وتقول اختكم متوفى. شوف هاي حوبتها طلعت بيك وانت اللي انعميت. يا ابويا، الله يحفظك وما ضاعت تربيتي بيك، الله يحفظك يا رب. والله حكم يا ابويا انت واخوك، لين الظنه الى حوبه، وهاي تاليته، شوف ايش صار بيه.